قالت لها لا بالله. قالت لها سوى؟ قالت لها يهب عباس للطف، يهب عباس للطف ويهب الماي، يهب عباس للطف ويهب الماي، خسق اللال زينب ويهب الماي غرق من حشميته، غرق من حشميته، وشردوا من نيته الهاشمية، شردوا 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 من طلع عباس. وين الفات ممتونه مثل ما يشرد الدخان من فتحة الرازونة. شردوا من طلع عباس، وين الفات ممتونه مثل ما يشرد الدخان من فتحة الرازونة. ابنك سوى بالطفة قماي الراف، وظل هذا الفتق لليوم ما قدروا يخيطونه. شنه من زلمه، شنه من زلمه، شنه من زلمه، يا يبته من يختاض يوقف شاربه ويصعد على عيونه. شنه من زلمه، يا يبته من يختاض يوقف شاربه ويصعد على عيونه. خلقه تقول خلق اللي يغزل الكاشان يتونس عليهم من يتعبونه. خلقه تقول خلق اللي يغزل الكاشان يتونس عليهم من يتعبونه. سولفها على روحك هاي سالفتك، زينب تقول اليزيد سولفها على روحك هاي سالفتك، مرة بس هانتك قدام طايتك. سولفها على روحك هاي سالفتك، مرة بس هانتك قدام طايفتك. انا اختي اللون خيته، ارفع ايدك، انا اختي اللون خيته، وقلت له بعد اختك يفزع بس راس ويحميني، يفزع بس راس ويحميني، يفزع بس راس ويحميني.